تعانون من خصل الشعر التالفة؟ هل شعرك لا يتمتع بالصحة ولديك مشكلة في الطول؟ متوترة وقلقة من أطراف الشعر المقصفة؟ وأخيراً صحة وطول ونتائج دائمة. كل هذا الشيء يمكنك الحصول عليه اليوم مع هيرفينيتي. هيرفينيتي هو أكثر من عناية بالشعر، إنما هو خبرة متكاملة لتتمتعي بشعر صحي. الرحلة لشعر صحي تبدأ مع نجم منتجات هيرفينيتي، وهو فيتامينات هيرفينيتي للشعر الصحي. لاقى استحسان وإعجاب العديد من الأشخاص حول العالم، مما أصبحوا يشاركوا تجربتهم الناجحة من خلال مواقع التواصل الاجتماعي لكي يثبتوا التحول الحقيقي لشعرهم. فيتامينات هيرفينيتي تناسب جميع الأشخاص وكل أنواع الشعر. إن تطبيقنا الخاص على الموبايل يساعد على تذكيرك بتناول الحبوب وكيف تلاحظين التغير والنتائج الفعالة لهيرفينيتي. هيرفينيتي قامت بعدة دراسات مثبتة للوصول إلى الأسباب الرئيسية لضعف الشعر. الآن هو الوقت المناسب لتبدأي رحلة العلاج الصحية مع فيتامينات هيرفينيتي. قومي بالخطوة الأولى اليوم. مرحب فيكم من جديد، أنا وسارة عم نطلع عليكم دائما بفقرات خاصة ضمن عروض الجمال الكبرى. وبحب أقول لكل الأشخاص اللي هلأ انضموا لنا، هيدي العروض هي على مدة أيام كتير قليلة، وكمان الخصومات بتوصل لغاية 50% على كافة المنتجات الخاصة بالجمال. مو بس هيك، كمان بحب أقول لكل الأشخاص اللي هلأ عم انضموا لنا إنه نحن صار في عنا تطبيق جديد ومحدث لل mobile app مثل ما لكم شايفينه هون. هيدا التطبيق صار سهل التصفح بشكل كتير سريع، وأيضا فيكم تطلبوا المنتجات وتحضروا الفيديوهات الخاصة لكل منتج بكل رياحة وبكل سهولة. ما ننسى كمان إنكم فيكم تعرفوا أكثر على عروضاتكم، على عروضاتنا من خلال زيارة موقعنا الإلكتروني citrustv.com. فيكم تعرفوا أكثر على منتجاتنا وأيضا على فئاتنا المتنوعة. وما تنسوا كمان انه مع كل عملية شراء بتقوموا انتم فيها بتحصلوا كمان انتم على كتيب بقلبه عدد كتير كبير من الكوبونات بتخولكم لتحصلوا على توفير اضافي غير التوفير اللي نحن عم نقدم لكم اياه ضمن هيدي الفقرة. وهلا الحصة الاكبر لكل الاشخاص اللي عم بيتابعونا تحديدا اللي بيعانوا من مشكلة تساقط الشعر. الحل اللي نحن حنقدم لكم اياه هو مع هيرفينيتي. هيدا الحل هو من خلال الفيتامينات اللي عم نقدم لكم اياها. شو اللي بيميز هيرفينيتي؟ هيرفينيتي هي عبارة عن كبسولات، ولكن كلياتها من فيتامينات، ما في ابدا اي chemicals، بتعطي نتائج كثير حلوة. والقصه ورا هيرفينيتي بتشبه كل سيده منكم، وهي قصة اكيد كل صبية. خلونا نشوف قصة هيرفينيتي ونرجع بنكفي معكم. You know, in a world of hunger, politics, and a pursuit of happiness, أنتم تعلمون أننا نعيش في عالم يعاني من العديد من المشاكل، منها الجوع، السياسة، وأشخاص يبحثون عن السعادة. التفكير في مشكلة الشعر قد تكون صغيرة عند البعض، لكن في الحقيقة أن الشعر هو يوحدنا جميعا، هو جزء منا، هو يعبر عن هويتنا، هو التاج الخاص بنا، هو الثقة بأنفسنا. عندما أنظر إلى الخلف وأتأمل رحلتي الخاصة في هذه الحياة وكيف كان شعري متعبا وتالف منذ مرحلة الطفولة، ولكن عندما لاحظت أن ابنتي بدأت تعاني من نفس هذه المشاكل، فقررت أن أجد حلا لها ولجميع الأشخاص الذين يعانون من نفس المشاكل. شعري التالف أثر كثيرا على علاقاتي الاجتماعية. كنت دائما أتهرب لكي لا أرى أحد من أصدقائي لأنهم يتمتعون بشعر قوي وصحي وكثيف. المشكلة لم تعد تخصني فقط، وإنما أصبحت الآن مشكلة ابنتي أيضا. إني أقدر أمي كثيرا لأنها واجهت الكثير من الصعوبات وقامت بالعديد من التضحيات للوصول إلى التركيبة المثالية للحصول على شعر مثالي ذو مظهر صحي. إنه فعلا المنتج الحقيقي الرائع الذي تم طرحه في الأسواق بنتائج مذهلة. عن جد مثل ما شفنا سارة، هي مشكلة كل صبية. أكيد. كلياتنا بنعاني من هاي المشكلة. مزبوط. وهلا كمان الحلو بهيرفينيتي انه حكوا عنه كثير من الاشخاص، ومن اهم يمكن الاشخاص او اللي عملوا عليه endorsement كثير كبيرة واللي حب انه يشاركنا هيدا الشيء هي روان، ال influencer اللي بنعرف انها هي عندها هيك 2.6 مليون follower. حبت تحكي، بنعرف قد ايه شعرها كمان كثير حلو. طبعا ما شاء الله شعرها كثير حلو، لكن هيدا هو السر وراء جمال شعرها وطول شعرها، وايضا هو التساقط اللي بيسبب انه نفقد كثير من شعرنا. مثل ما لنا شايفين هي كان عندها الثقة ب Hairfinity، وايضا حبت تطل على شاشة سيتروس TV وتشارك تجربتها لكل الصبايا اللي عندهم هي المشكلة. Hairfinity هو الحل الامثل. وطبعا نحن عم نقدم لكم Hairfinity ضمن عروض الجمال الكبرى، فاذا جاي لكم هيدا المنتج بعرض استثنائي عم نقدمه لكم، 3 عبوات بتحصلوا انتم على الرابعة جاي لكم هديه. هيدا ما كل شيء، هديه اضافية جاي لكم، وهو من خلال منتج CP 1، وهو عبارة عن بروتينات مكثفة للشعر، جاي لكم هديه. عرضنا اليوم بسعر استثنائي بس 389 ريال سعودي، 4 علب من Hairfinity مع منتج اساسي للشعر. وعم نشوف العرض كمان مع تاليتا قد ايه كمان في عندكم هديه اضافية ضمن عروض الجمال الكبرى، مجموعة متكاملة للعنايه بالشعر بسعر 389 ريال سعودي. وسماح حكوا كثير عنه. صح. واشخاص جربوه نفسهم، هيدا اكثر شيء حلو، هيدا احلى شيء بهيدا المنتج، انه مو نحن ما عم نحكي بس عن مشاهير، حتى عن ناس عاديين مثلك انت عم تتابعينا، مثل كل صبية عم تشوفنا هلا. كثير من الصبايا حكوا عن تجربتهم بال social media، قد ايه كانوا عم يعانوا من مشكلة تساقط الشعر وقد ايه شعرهم تحسن بعد استخدامه، نتائج مذهلة، شهادات كثير كبيرة بهيدا المنتج الرائع اللي هو بيناسب كل انواع الشعر، واللي هن عملوا دراسات نقوا احسن الفيتامينات اللي بتخص كل نوع من انواع الشعر ودمجوها كلها مع بعضهم مع طبعا Hairfinity لتحصلوا على هالنتائج الرائعة اللي عم تشوفوها مباشرة على الهواء. شوفي قد ايه هالنتائج مذهلة وخلال فترة قصيرة. وحبيت انه هيدي النتائج جاية لكم من اشخاص متنوعين، يعني مش اشخاص جربت. صح. عليهم الشركة هيدي التجارب، هن اشخاص عاديات ظروفهم مختلفة، يمكن العوامل اللي تعرضوا لها لشعرهم مختلفة، قدروا يحصلوا على هيدي النتائج. Hairfinity هي هيدي الكبسولات من الفيتامين، كل اللي بحاجة له انتم حبتين بس كافيه لتعطيكم نمو كثير حلو للشعر. شوفي الاشياء التقليدية سماح اللي نحن دائما بنستخدمها، اشياء كثير متعددة بنستخدمها نحن دائما. مزبوط، عم نشوف نحن هلا كمان على الشاشة Hairfinity لقى نجاح كثير كبير بكل العالم. عم نشوف هون طبعا معك ساره. اكيد هون عم نشوف انه كيف ظهر بعديد من البرامج التلفزيونية، كان له نجاحات كثير كبيرة. كيم كارديشيان كان من الاشخاص اللي كثير حكوا على منتج Hairfinity. هون عم نشوف كمان المؤسسة ورا Hairfinity. حلو، بتعرفي انه لما الوحدة اللي عم تعمل المنتج لإلها، يعني قد ايه تكون عم تهتم فيه، قد ايه بتكون عن جد عم بتحط المكونات اللي كثير مميزة ب Hairfinity. مزبوط. وكمان عم نشوف هلا سوا كثير من المنتجات التقليدية اللي بنشوفها بالاسواق اللي هي بتقدم لنا هذا المنتج، واحيانا بتكون فيها مواد كيميائية، اثار ضارة على الجسم، نتائج غير مضمونه، احيانا تكاليفها باهظه جدا، بتستهلك وقت كثير ونتيجة كثير بطيئه. مزبوط. كمان بندفع كثير مصاري، احيانا بتجفف لنا الشعر، احيانا بيكون النتائج ما بتفوت لجذور الشعر، على عكس Infinity اللي كله في طبعا ما في اثار جانبيه، بيحفز الجسم لانتاج شعر قوي وصحي، بيوفر للوقت والمال، ونتائج بنشوفها سريعة، يعني بتكون واضحة جدا، ما بتاخذ معنا وقت كثير. واحلى شيء ب Hairfinity انه ما في بقلبه، اذا نحن بدنا نقول ال awful 8، هن المواد الضارة اللي بتكون موجودة بقلب اي منتج، سواء كان اذا بدنا نقوله خاصة للشعر، سواء كان من البارابين، سواء كان من الكحول، سواء كانت كمان من المواد الضارة او الاضافات الثانية للشعر. هون انتم عم تحصلوا على بس فيتامينات، بس مكونات طبيعية، مثل ما ذكرت سماح عملوا اذا بدنا نقول combo كثير حلو من صح. هيدي الفيتامينات اللي بتعطي عناية كثير حلوة للشعر. هيدا الشيء اللي كثير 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 مميز. وطبعا المكونات بنشوفها هون سماح وعم تظهر قدامهم على الشاشة قد إيه كل المكونات اللي موجودة طبيعية. طبعا B complex اللي هي طبعا اهم النتائج اللي بتلاقوها بالشعر او الفيتامينات اللي بتنقص الشعر هي مع هيدي الفيتامينات الموجودة ب Hairfinity. كل الفيتامينات اللي بتنقص لكم بجسمكم او اللي ما بتكملها الاكل، ما بيكون اكلكم صحي، حتى المكملات الغذائية احيانا ما بيكون فيها هاي الفيتامينات اللي هي موجودة مثل ما لنا شايفين هون. في عنا فيتامين D، فيتامين A، وغيرها اللي كثير هن متخصصين ب طبعا تغذية الشعر ومنشان ما يتساقط، وهي السبب الاساسي لتساقط الشعر. مزبوط. والحلو صبايا لانه النتائج اللي انتم بتقدروا تحصلوا عليها نتائج كثير حلوة. النتائج اللي نحن عم نفرجيكم قدامكم، عم نفرجيها قدامكم هلا على الشاشة، هدول النتائج من اشخاص جربوا Hairfinity وهن اللي حبوا يعني اذا بدنا نقول يشاركوا صح. تجربتهم. فهون عم نشوف قد ايه النتائج طبيعية، قد ايه النتائج صادقة اذا بدنا نحن نقول على منتجنا وهو Hairfinity اللي يعد بالصداره، منتج امريكي عم بيلاقي نجاحات كثير كبيرة، والعرض قد ايه كثير مميز سما. طبعا بعد كل اللي سمعته انا متاكدة كل الصبايا صاروا متشوقين يرجعوا يتذكروا العرض اللي نحن مقدمينه. مثل ما لكم شايفين هون عندنا العرض، حتحصلوا على 3 عبوات والعبوه الرابعة مجانا. هيدا مو كل شيء، كمان رح تحصلوا على طبعا الكريم الخاص بتنشيط الشعر وايضا يخليه بملمس كثير حريري، كمان رح تحصلوا عليه مجانا. مثل ما احنا شايفين عندنا 3 عبوات، كل هيدا الشيء بسعر جدا تنافسي 389 ريال سعودي بس. وسارة بدك تحكي لنا عنه اكثر شوي. الحلو انه الهدية اللي نحن عم نقدم لكم اياها هو منتج اساسي كان عم يظهر على شاشتنا بفقرات سابقه، هو مثل ما نحن عم نشوف protein repair system، هو عبارة عن system مكثف من البروتين للشعر بيخلي الشعر سوبر ناعم. صح. والحلو كمان انه ال texture تاعيته هون عم نشوف قد ايه ال texture تاعيته كثير ناعمة على الشعر. هون عم نشوف كيف اذا على الايد وعم يعطي هالقد texture كثير ناعمة، كمان فيكم تستخدموه انتم على الشعر. حتى ريحته طلعت ريحته كمان كثير حلوة. مع تاليتا بنشوف العرض اللي هيك الكامل اللي نحن عم نشوفه مع تاليتا، قد ايه العرض استثنائي، قد ايه المحتويات اللي عم نقدمها. 4 علب من Hairfinity، 3 علب اساسيات والرابعة عم نقدم لكم اياها هديه ضمن عروض الجمال الكبرى. 4 علب من Hairfinity، حبتين بس باليوم، عم تاخذوا course كامل. صح. لمدة 4 شهور لتحصلوا على نتائج كاملة. هو course Hairfinity 4 شهور وعم نقدم لكم هيدا ال course مع هديه، وهو عبارة عن اذا بدنا نقول سرنجات خاصة بالبروتين للعنايه بالشعر بسعر 389 ريال سعودي بس. يعني عم نحكي عن عناية للشعر، combo كامل للشعر، تغذيته من الجذور وايضا حتى من برا الشعر. مزبوط، يعني انتم عم تحصلوا على شعر مثالي بسعر جدا تنافسي. وهلا بدنا نتذكر كمان الدراسات اللي عملتها هيدي الشركة، وهي شركة Hairfinity، هي عملت دراسات على انواع مختلفة من الشعر، وهيدي الدراسات وصلتهم لنتائج مبهرة جدا. جمعوا بكل نقطة ضعف لكل نوع من انواع الشعر، عرفوا الفيتامين اللي بغذيها، فجمعوا كل هدول الفيتامينات وحطوهم بمنتج واحد بس، Hairfinity. يعني شو ما كان نوع شعرك ف Hairfinity هو الحل وهو المناسب لانه يرجع لك الحيوية والنشاط والطول لشعرك. كل اللي عليك تعمليه تتصلي فينا لتحصلي على هيدا العرض الاستثنائي. بنشوفه مع تاليتا عم تحصلوا على 4 علب من Hairfinity، 3 علب اساسية وعم نقدم لكم الرابعة هديه. عم تحصلوا كمان انتم على CP 1 وهو عبارة عن بروتين للشعر، بتحصلوا انتم عليها هديه كمان مع هيدي المجموعة. هيدا ما كل شيء، بعروض الجمال الكبرى تحصلوا كمان على هديه من خلال هيدي الفقرة عم نشوفها كمان مع تاليتا. كل هيدا بسعر 389 ريال سعودي. اتصلوا فينا على الارقام الظاهرة قدامكم على الشاشة، انا وسماح مكفيين معكم لحتى نعرفكم بالتفصيل اكثر لكل اللي انضموا النا هلا شو هو Hairfinity وشو بيعمل للشعر. نتائج رائعة بتقدروا تحصلوا عليها، نتائج ما سبق وشفناها على منتج بيعطي نتائج دائمة مثل Hairfinity. والحلو إنه كل هيدي النتائج بتحصلوا عليها بفترة زمنية قصيرة. تناول المنتج ولا أسهل، فيتامينات بتتناولوها يومياً بتعطيكن الحل النهائي لمشكلة الشعر وتساقط الشعر. شعر كثيف أطول صحي هو اللي بتوعدكن فيه ماركة Hairfinity. إذا كنتوا عم بتعانوا من مشاكل متعددة بالشعر، سواء كان من اللون الباهت، جفاف بالشعر، تقصف الأطراف، الشعر الخفيف وتساقط الشعر، كل هيدي المشاكل حلها مع ماركة Hairfinity. ماركة رائدة أمريكية صداها كتير كبير بالعالم كله، بتأمن منتج رائع لأنه كل اللي بقلبه مكملات غذائية من الفيتامينات والأحماض الأمينية، مكونات طبيعية خالية من المواد الضارة، ما له أبداً أي آثار جانبية أو سلبية على الجسم. صدى هيرفينيتي كتير كبير على كل مواقع التواصل الاجتماعي، مما خلاه يكون من أفضل المنتجات مبيعاً عالمياً. والحلو بماركة هيرفينيتي إنها بتقدم لكم mobile app بيكون على تليفوناتكم لحتى يخليكم تعملوا track للنتائج اللي انتم بتقدروا تحصلوا عليها مع الاستخدام المستمر لفيتامينات هيرفينيتي. هيرفينيتي جاي لكم بعرض استثنائي على سيتريس تي في، بنقدم لكم 4 علب بسعر 3، عرض استثنائي وحصري. هل تعانون من خصل الشعر التالفة؟ هل شعرك لا يتمتع بالصحة ولديك مشكلة في الطول؟ متوترة وقلقة من أطراف الشعر المقصفة؟ وأخيراً صحة وطول ونتائج دائمة، كل هذا الشيء يمكنك الحصول عليه اليوم مع هيرفينيتي. هيرفينيتي هو أكثر من عناية بالشعر، إنما هو خبرة متكاملة لتتمتعي بشعر صحي. الرحلة لشعر صحي تبدأ مع نجم منتجات هيرفينيتي، وهو فيتامينات هيرفينيتي للشعر الصحي. لاقى استحسان وإعجاب العديد من الأشخاص حول العالم، مما أصبحوا يشاركوا تجربتهم الناجحة من خلال مواقع التواصل الاجتماعي لكي يثبتوا التحول الحقيقي لشعرهم. فيتامينات هيرفينيتي تناسب جميع الأشخاص وكل أنواع الشعر. إن تطبيقنا الخاص على الموبايل يساعد على تذكيرك بتناول الحبوب وكيف تلاحظين التغير والنتائج الفعالة لهيرفينيتي. هيرفينيتي قامت بعدة دراسات مثبتة للوصول إلى الأسباب الرئيسية لضعف الشعر. الآن هو الوقت المناسب لتبدأي رحلة العلاج الصحية مع فيتامينات هيرفينيتي. قومي بالخطوة الأولى اليوم. بنرحب فيكم من جديد. اذا انتم شفتوا هيرفينيتي، هيدا المنتج الرائع اللي عم يلاقي نجاح منقطع النظير على شاشتنا، كرمال هيك عم نقدم لكم اياه اليوم ضمن عروض الجمال الكبرى لتحصلوا على شعر صحي وايضا بنفس الوقت حلو. لكن لكل الاشخاص اللي هلا انضموا لنا، انتم عم تحضروا فقره من فقرات عروض الجمال الكبرى اللي عليها تخفيض 50% على كل المنتجات الخاصة بالجمال. هيدا مو كل شيء، كمان ما تنسوا انكم فيكم تحصلوا على كتيب خاص بالخصومات مع كل عملية شراء بتقوموا فيها، وأيضا في عنا هدايا مميزة مع كل منتج بالخاص بالجمال. وما تنسوا كمان في خدمة الواتساب فيكم تبعتوا صورة عن المنتج اللي عم تشوفوه على الشاشة وتبعتوها عبر الأرقام الخاصة بخدمة الواتساب بالمملكة العربية السعودية ودولة الإمارات بكل سهولة. صوروها وحتحصلوا عليها مباشرة. هيرفينيتي هو عبارة عن فيتامينات، فيتامينات كتير خاصة بتركيبة كتير مميزة لحتى تساعدكم انكم تحصلوا على شعر كثيف. ليش الفيتامينات مهمة لتحصلوا على شعر كتير حلو؟ لازم يكون نمو الشعر وغذاء الشعر جاي from within، يعني من الجسم نفسه. فبهالطريقة بتناول هدول الفيتامينات بتقدروا تساعدوا شعركم يحصل على الكثافة اللي انتم بدكم اياها. طريقة استخدام هيرفينيتي ولا اسهل، كل اللي عليكم تعملوه تتناولوا هون بس حبتين من هيرفينيتي بقلبه فيتامينات، ما في ابدا اي chemicals، ما في ابدا اي شيء ضار، بتقدروا انتم تستخدموه بكل سهولة. عرضنا بضمن العروض الجمال الكبرى ليه كثير مميز، بنشوفه مع تاليتا. هون عم نقدم لكم 3 علب من هيرفينيتي، ولكن مع علبة إضافية course كامل لمدة 4 شهور، يعني تحصلوا على ال ultimate results اللي انتم بدكم اياها. تحصلوا كمان معه على هديه CP1، هي عبارة عن بروتينات للشعر. هيدي البروتينات بتساعدكم لحتى تحصلوا على كثافة ونعومه للشعر، مع الهدية اللي عم نشوفها كمان مع تاليتا الخاصة بعروض الجمال الكبرى. السعر 389 ريال سعودي. وحلو سماح انه كانت معنا قبل روان، نعرف كل الاشخاص على ال influencer روان اللي حكت كثير على منتج هيرفينيتي. طبعا روان اللي عندها 2.6 مليون متابعين، اللي هي طبعا بتلاقي دائما متابعين كثير وبيسالوها عن سر جمال شعرها، هي طلت حصريا على شاشتنا وحكت عن سبب جمال شعرها وهو منتج هيرفينيتي. هيرفينيتي اللي عم يلاقي نجاح كثير كبير، وهو اللي بيغذي الشعر وبيعطيه جمال والطول المطلوب اللي ما بنلاقيه احيانا بالاغذيه العادية. صح، واكثر شيء حبيته بمنتج هيرفينيتي انه ال review. بنعرف انه هلا بدنا نعرف شيء حلو مش حلو بنروح على ال social media. تمام. بدنا نعرف اذا هيدي الماركة عم بتلاقي نجاحات على ال social media. هيرفينيتي كسر الدنيا. هون عم نشوف قد ايه كل ال viewers حكوا على هيرفينيتي، عم يحكوا على ال reviews تبعولن، عم بيشاركوا كمان النتائج اللي هن حصلوا عليها، وهيدا الشيء بخلينا نكون عندنا ثقة اكثر بهيدي الماركة. هون عم نشوف هدول الصبايا هن جربوا هيرفينيتي وهن حبوا يشاركوا على ال social media صورهم before and after، نتائج ما قبل وبعد، بتحكي لحالها. مزبوط. اللي حبيتهم مثل ما ذكرت سارة، هدول الناس طبيعيين مثلنا، يعني عن جد عم يعانوا من مشاكل يومية، وهي تساقط الشعر، ما بيطول، نوع شعرهم بيعذبهم، ما بيخليه يطول. لكن مع هيرفينيتي عاملين هيك mix كتير حلو بيناسب كل انواع الشعر، شو ما كان نوع شعرك هيرفينيتي هو الحل، واللي بالعرض المثالي انه نحن مقدمين لكم اياه اليوم، وهو العرض 3 عبوات مع عبوة رابعه اضافية، وايضا رح تحصلوا على هديه ثانية وهو بروتين خاص بالشعر جاي ب3 عبوات ليعطيكم ملمس حريري من الخارج، كمان تعتنوا بشعركم مو بس من داخل. كل هيدا الشيء بسعر 389 ريال سعودي حصريا على شاشتنا ضمن عروض الجمال الكبرى. اذا بدك تروحي تشتري علبة فيتامين عادية منا لها علاقة بالشعر، اي علبة فيتامين بنلاقيها بتتراوح اسعارها ب 200 درهم، 180، 220، على حسب الماركة. هون عم تحصلي على 4 علب بقلبها كل الفيتامينات اللازمة للعنايه بالشعر، 4 علب عم نقدم لكم اياهم، مع كمان منتج اضافي لكم وهو CP1 اللي مثل ما ذكرت سماح هو بروتين مكثف للشعر، وكمان هديه ضمن عروض الجمال الكبرى وكتيب توفيرات، بس بسعر 389 ريال سعودي بتحصلوا على كل هيدا العرض الاستثنائي والهديه اللي عم نقدم لكم اياها. هيرفينيتي انتم عم تحصلوا على ماركة لقت نجاحات كثير كبيرة، ظهرت بعديد من البرامج التلفزيونية. ستيف هارفي كان له كمان حكي على هيرفينيتي، برامج تلفزيونية امريكية ثانية كمان اتطرقت لهيرفينيتي. كيم كارديشيان بنعرف انه بس تحكي عن شيء بنروح دائما نحن، لانه عن جد بتعتني بشكلها بجمالها بالمنتجات اللي هي دائما بتهتم فيها. وهون عم نشوف كمان منتج هيرفينيتي قد ايه لقى نجاحات. كمان سماح هو غير عن المنتجات التقليدية. هي نقطة كثير بدكم تعرفوها منيح. خلينا نشوف الفرق بين هيرفينيتي والمنتجات الثانية اللي بتلاقوها بتنباع بشكل عشوائي. عم نحكي فيها مواد ضارة، اثار ضارة على الجسم، تكاليف باهظه، استهلاك للوقت كثير وللمال، واحيانا بتجفف الشعر، بتعطينا بس مظهر خارجي هيك، تحسن خارجي، ما بتتغلغل المكونات بجذور الشعر، على عكس هيرفينيتي اللي هو مليان وغني بالفيتامينات والأحماض الأمينية اللي بيعطونا نتائج مضمونة ودائمة، بيغذي الشعر من الداخل وأيضا الخارج، لأنه هي الجذور أساسا هي اللي بتتغذى فبتعطي التغذية للشعر. الحلو بهيرفينيتي لتطمنوا أكثر بنشوف نحن وياكم خلف هيدي العلبة بشكل مكبر لهيرفينيتي شو بيحتوي. هيرفينيتي على فيتامين ألف، C، D، B1، B2، وكمان هون عم نحكي على B12 أو B12 اللي دايما بنعرف قد ايه هو مركز كتير على الشعر. كمان هون عم نشوف مكونات ثانية مثل الكولاجين وغيرها كمان من المكونات مع بعضها اللي بتعطي نتائج مضمونة للشعر، مكونات طبيعية جاية لكم مع هيرفينيتي لتعطيكم النتائج اللي هلا عم نشوفها. مزبوط، عم نشوف هلا نتائج قبل وبعد لكثير من الصبايا العاديين اللي شاركوا تجربتهم عبر ال social media وحطوا صور شعرهم قد ايه طول، قد ايه تحسن، قد ايه تغذى مع هيرفينيتي. مثل ما عم نشوف شو ما كان لون شعرك، شو ما كان طبيعة شعرك ونوعيته، هيرفينيتي هو مناسب، لانه برجع بذكر انه كل المكونات اللي هي بتفيد كل نوع من انواع الشعر عاملين لها هيك mix كثير حلو وحاطينه بعبوه واحدة بس، وهي هيرفينيتي لتكون مناسبة لكم. طريقه استخدام هيرفينيتي ولا اسهل، كل اللي عليكم تعملوه صبايا بس بس حبتين من هيرفينيتي، هيدول الفيتامينات كافيين لحتى يعطيكم كل ال boost اللي انتم بدكم اياه لتحصلوا على شعر مثالي وحلو. والعرض استغلوه لانه هو لكم لفترة كثير محدودة. بنشوف العرض مع تاليتا قد ايه كبير حلو ومحتوياته متعددة. مزبوط، عم نشوف العرض مع تاليتا. برجع عم ذكركم مرة ثانية، 3 عبوات والعبوه الثالثة الرابعة عفوا مجانا، وحتحصلوا ايضا على بروتين خاص ومكثف لتغذيه الشعر جاي بثلاث سرنجات مثل ما لكم شايفين هون. هيدي المنتجات كلياتها مع هديه مع كل عملية شراء عم تشوفوها على الشاشة ضمن عروض الجمال الكبرى، بس بسعر 389 ريال سعودي رح تحصلوا عليهم لفترة جدا قصيرة وتخفيض 50%. كرمال هيك لحقوا حالكم، already هيرفينيتي عم يلاقي نجاح كتير كبير على شاشتنا، لكن هلا حلو انكم تاخذوه بعرض مخفض. صح، والحلو كمان انه حتى الهدية اللي نحن عم نقدم لكم اياها CP 1 هي كمان هيدي الهدية كتير حلوة، بروتينات للشعر، بتعطي لمعة للشعر، كثافة للشعر، اطلالة حلوة للشعر مثل ما هلا نحن عم نشوف قدامكم. فاذا هو مثل ما ذكرت سماح، انتم عم بتفيدوا جسمكم لتحصلوا على شعر كثيف، وبنفس الوقت انتم عم تحصلوا على شكل كتير حلو وخارجي للشعر. وطبعا هيرفينيتي اللي ميزوا سماح انه بيدرسوا المشكلة من جذورها. تماما، نحن عم نحكي عن منتج امريكي بيهتم كتير بالتفاصيل، عمل دراسات كتير متعددة لعرف قد ايه نقطة القوة او ال vitamins القوي لكل نوع من انواع الشعر، فعمل mix مع بعضهم وحطهم بمنتج واحد بس، بعبوه واحدة بس حتاخدي منها حبتين يوميا وحتحصلي على شعر مغذى من الخارج ومن الداخل، وهو هي أهم نقطة بيسعى لها. عرضنا كتير مميز، عروض الجمال الكبرى، عم نقدم لكم منتج هيرفينيتي، 3 عبوات بتحصلوا على عبوة رابعة إضافية جاية لكم هدية، وبتحصلوا كمان على هدية CP 1 بروتينات للشعر، إذا بدنا نقول كورس مكثف لحتى تحصلوا لعناية ولمعة للشعر كتير حلوة. هيدا ما كل شيء صبايا، بتحصلوا كمان انتم على هدية خاصة ضمن عروض الجمال الكبرى. كل هيدا الشيء بسعر استثنائي 389 ريال سعودي، أقل من سعر السوق. عم نقدم 50% حسم بهيدي المنتجات اللي نحن عم نقدم لكم إياها ضمن عروض الجمال الكبرى. مش بس وقفت هون، كمان عندنا الكتيب اللي كثير مميز. مزبوط، برجع بذكركم مرة ثانية مع كل عملية شراء بتقوموا فيها لأي منتج من منتجاتنا رح تحصلوا على كتيب بالخصومات اللي فيه العديد من الخصومات المختلفة، فيكم تستفيدوا منها بكل عملية شراء جديدة بتقوموا فيها. كمان بحب ذكركم مرة ثانية خدمة الواتساب، صوروها وبعتوها واحصلوا عليها مباشرة على باب البيت فقط لدولة الإمارات والمملكة العربية السعودية من خلال الأرقام الخاصة بخدمة الواتساب اللي عم تظهر بأسفل الشاشة. استغلوا الفرصة، وهلأ بتكون قربت حلقتنا لتنتهي. مزبوط، بنعطيكم هيدي الفرصة وابقوا معنا، عروض الجمال الكبرى مكفية معكم.